هذه سميتها مناورات البابون الافريقي الاخوان، مناورات البابون الافريقي. كتسمعوا الزقه ديالهم بحال دوك البابون اللي كيكونوا في الغابات، ولا دوك القرود اللي كينقزوا على في الشجر، كتسمع داك الزقه ديالهم، كتشوفهم كيفاش كيدبزوا بحال دوك العيالات. هذا راه العسكر المغربي ابن عمي كيتدرب، قال لك هذا هو التدريب عندهم. هذا العسكر المغربي كيفكرونا دوك العيالات اللي كيكونوا مدابزين في شي سوق، كتلقى شي 4 العيالات 5 العيالات مدابزين مع بعضياتهم، كيقاسوا مع الشعر يبقاو يتنافوا بعضياتهم. اما المضاربة ديال العيالات الاخوان صراحة هذا هو اقوى جيش في العالم، قاهر البوليزاري وقاهر الجزائر وقاهر ميريكان وقاهر بني صوص وقاهر العرب كامل. هذا هو الجيش.